السلام عليكم لي زامي، كي دايرين بخير الصحة؟ معكم ابراهيم معاو في هذا الفيديو ان شاء الله، الفيديو الخامس اولا ليكزارسيس 5 في لي زيكواسيون ديفيرونسييل. يعني غادي نديرو واحد البروبليم دو كلشي اللي هو على الشكل التالي. سوا البروبليم دو كلشي سويفون بروبليم دو كلشي. هنا عندنا واحد لا فونكسيون جي اللي هو مثلا x prime de t est égal à x de t plus g de x de t avec t appartient à r et x de 0 est égal à x indice 0. مزيان. où A est une matrice d'ordre carré, يعني à valeur dans سميتو في dans R et J كتنطلق من Rn vers Rn. مزيان. est une fonction globalement lipschitzienne de constante de Lipschitz et l'indice G tel que G de 0 égale 0. Première question, montrer que le problème de Cauchy admet une solution sur 0 plus l'infini. يعني خصنا نمونطريو بلي انه la solution existe, il est global. يعني ديك تي ايطوال ايغال بلس لانفيني، يعني globalement à droite de 0. يعني لا بارتي بوزيتيف. هنا ما قالش هنا مثلا نديمونطريو بانه il est il est aussi global à gauche de 0. مزيان. هنا قلنا par exemple soit x prime de t est égal par exemple à la fonction t de x de t avec اف ياك. هنا قال لنا تي ابارتينا اغ. مزيان. ولكن في هاد لا كيستيون مي معليش هنا قال لنا هاد تي مثلا كتنتمي ل 0.3%. غادي نديرو غادي نتبعو هاد الشيء في الاخر، غادي نستنتجو بلي انه الي جلوبال دون موان لانفيني بلس لانفيني، دونك الي جلوبال دون 0 بلس لانفيني. مزيان. هنا غادي نديرو اغ هو اغ على بويسونس ان فيغ اغ ان. ياك. مزيان. تي اكس يعني هاد اكس دو تي اكس دو تي غادي نردو غير اكس باش تسهل علينا القضيه شويه في الكتابه، بلس جي دو اكس. مزيان. دابا شنو خصنا نبينو؟ ليكزيستونس ديال السوليسيون اللي هي شنو؟ خصنا ديمونطري بلي انه اف كونتيني ونطبقو البيانو، تيوريم دو بيانو. مزيان. قلنا اكس كون اسوسي ا اكس اي دو كلاس اي كوا اي دو كلاس سي ان، مي من الاحسن نسبقو اي لينيير. هذا راه لينيير دونك il est de classe C1. De classe C infini et en particulier de classe C1. ياك. de classe et de classe C1 بإمكان لينا نقولو دونك أولا دو il est localement ليبشيتزيان. باين هاك ليبشيتزيان. هادي لي لوكالمون ليبشيتزيان. x qu'on a associé g de x est aussi localement ليبشيتزيان. ليبشيتزيان. ياك. شنو غادي نستنتجو؟ دونك t qu'on associe x tx qu'on associe f de tx لأنه هي la somme de deux fonctions qui sont localement ليبشيتزيان. دونك هاد f est localement ليبشيتزيان. ياك. لأنه عنا حنا هنا في هاد التمرين ما عندناش شي حاجة باش نستخرجو لا كونتينيتي. كاين واحد لا ميثود اخرى مي هادي نيت راه سامبل، غير فيها غير بلا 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 وتستخرجها. اي لوكالمون ليبشيتزيان بارابور à sa deuxième variable اللي هو x variable. وهنا عندنا واحد الخاصية كتقول إلا كانت لوكالمون ليبشيتزيان alors il est alors f est uniformément uniformément continu de f uniformément كتعطينا continu sur R croix Rn de même ici. ياك. الوغ أولادو ما كاين مشكل. d'après le théorème de Peano
بيانو apostrophe ياك بيانو. لو بروبليم دو كوشي انديس جي ادمي. حنا بغينا غير لا كونتينيتي ولكن استخرجناها من لو كالمون اللي مشيت زيان. ادمي او موان une solution كوا غادي نقولوا ليه اون جينيرال لانه هنا اختار لنا ايغ بليس ياك. غادي نقولوا تي ايطوال اكس. دونك ادمي بروبليم دو كوشي جي ادمي كوا او موان بحال الا قلتي اون بارتيكولي مثلا ملي كتخدم في ايغو عطاك واحد لوكا بارتيكولي كتقول لهم بارتيكولي راه الي فغي اوسي في واحد لوكا صغير. او موان اون سوليسيون وغادي نديرو هاد السو تيت فورم. غادي نقولو زيرو تي ايطوال اكس. مزيان. اشنو بقى لينا دابا؟ نقولو montrons que t étoile égale à plus l'infini ياك. مزيان. هنا ما كاينش حتى شي اشكال اللي غادي يخلق لنا مثلا البروبليم باش نبينو سميتو الجلوبال. هنا يكفي نقولو soit K un compact de R. Donc هنا la norme de f de t x égale à la norme de quoi? De a x plus quoi? Plus g de x اللي هي inférieure ou égale à la norme de a x plus la norme de g de x. هذه راه inférieure ou égale à la norme de a fois la norme de x plus هذه راه عطانا واحد لا كونديسيون اللي هي قال لك g est une fonction globalement elliptique de constante lg. de constante de l'elliptique lg يعني هاد اللومو اش كتعني؟ لانه la norme de g de x il est inférieur à lg. هذه راه واحد لا كونستانت fois la norme de x اللي هي a plus la constante g de l'elliptique fois la norme de x plus 0. نفس الشيء quel que soit tx appartient à la k fois rn. هذه راه ما هي إلا C1 هذه أولا هذا C2. Donc le lemme de du cours ou la deuxième application de l'explosion donc d'après le lemme de du cours ياك la solution du problème de Cauchy indice G est global. راه شوف باش نقول لكم راه اي جلوبال راه بمعنى تي ايطوال ليغال موان لانفيني تي ايطوال هذه ايغال بلس لانفيني. ولكن حنا شوف شنو قال لنا هنا غير بارتي بوزيتيف. داكشي علاش خدمنا غير على لا بارتي بوزيتيف. سيتادير تي ايطوال ايغال بلس لانفيني دو هاد اكس كننطلق من ار بلس فيغ ار ان. مزيان. فهمتوا الاخوان؟ دابا ندوزو لا دوزيام كيسيون. لا دوزيام كيسيون اشنو كيقول لنا؟ قال لك سيبوزون كو لا ماتريس ا فيغيفي ليبوتيز سويفون. هاد ليبوتيز لا برودوي سكالير ا اكس اكس انفيريور موا اوميغا اكس او كاري لا نون دو اكس او كاري. بحال هاد المثال تقريبا درناه. يعني هاد ليبوتيز كيلكو سوا اكس بارتينير ان اوميغا بوزيتيف. قال لك مونطري كو سي ال جي الانديس جي يعني لا كونستانت دو ليبيتز ياك اي سوفيزامون بوتي يعني خص تكون صغيره بزاف. الوغ الا كانت هذه صغيره بزاف الوغ لا سوليسيون اكزيستي اي اكسبونونسيلمون ستابل. باش خصنا اولا خصك تلقى واحد لا كونديسيون على ال جي وخصك تقول لها ودي راه هذه الا كانت صغيره اكس دو تي اي اكسبونونسيلمون ستابل. يعني خصنا نقلبوا على هاد اكس دو تي يعني لا نورم ديالو نشوفوا شحال يعني انفيرور يقال كوا مزيان. ولكن خصنا نلقاوه
بدلالة يعني inférieur égal à quelque chose fois l'exponentielle LG إلى آخره. مزيان. دونك شنو غادي نديرو هنا؟ قلنا quel que soit t appartient à R plus ياك. هنا خصنا نديريفيو نديرو لا ديريفي بارابور دي تي ديال اكس دو تي او كاري. هاد المثال راه درتو يعني بحال هاد لا كيسيون كاين في شي تمرين واقيلا في ليكساسيس 3 ولا 4 هو دو وشرحت لكم هادي ياك. شرحت لكم هادي منين جات u prime دو تي فيرغول اي دو تي. جو بونس كنتمنى تكون هنا. ما عرفتش واش كاينه هنا. ها هي يعني راه شرحت لكم واحد ليكزارسيس ما عقلتش واش ليكزارسيس 3 ولا 4. مزيان. اللي هي 2 فوا اي بريم دو تي شنو هي ا عفوا اكس دو تي يعني هنا اكس دو تي ياك اكس دو تي بلس جي دو اي دو تي فوا اكس دو تي. دابا غادي نفرقوا البرودوي سكالير 2 فوا ا اكس دو تي اكس دو تي بلس دو تا هو ما تنساوش جي دو تي دو اي دو تي عفوا اكس دو تي. ديما كيتخلط ليا اي مع اكس مي معليش اللي هي هنا دابخي ليبوتيز. هادي دابا غادي نديرو دابخي هاد ليبوتيز هي موان دو اوميغا في لا نورم دو اكس دو تي او كاري. مزيان. بلس هادي غادي نخليوها دابخي هنا ليبوتيز غادي تقول دابخي ليبوتيز وحده بوحده ياك. دابخي ليبوتيز دو جي دو اكس دو تي شنو اخر اكس دو تي هادي موان اوميغا اكس دو تي او كاري بلس دو فوا لا نورم دو جي ما كلشي شوارتز ياك جي دو اكس دو تي فوا لا نورم دو اكس دو تي. مزيان. انفيريور ايكال موان دو اوميغا اكس دو تي او كاري بلس دو هادي راه انفيريور ايكال كوا لا نورم اولا ماشي لا نورم عفوا كاين لا نورم مي انفيريور لا كونستانت دو لي بييدز ال جي فوا اكس دو تي فوا اكس دو تي. مزيان. فوا لا نورم دو اكس دو تي هي موان اوميغا دو اكس دو تي au carré plus 2 fois LG fois la norme de x de t au carré. x de t au carré, x de t au carré, غادي نعملو غادي نلقاو moins de oméga ياك plus de LG fois la norme de x de t au carré. دونك لقينا بلي انه دي سير دي دو تي ديال x دو تي au carré quel que soit t supérieur égal à 0. دابا غادي نديرو لانتيغرال باش نستخرجو اكس دو تي اللي بغينا يعني لانتيغرال دو 0 ا تي دي سور بيان سور دي اس ماشي دو تي دي تي اكس دو اس او كاري دي اس الى انفيريور ايكال هذا راه كونستونت هادي بوزيتيف كونستونت ما عرفناش شحال كيساوي يعني غادي نستخرجوه ياك. هنا غادي نديرو دو ال جي موان اوميغا غادي نعملو بجوج ها هي موان اوميغا ها هي ال جي ها هي في لانتيغرال دو 0 ا تي ياك اكس دو اس او كاري دي اس. لانتيغرال هنا هذا راه استخرجناه هادي شحال غتساوي لنا هي لانتيغرال دو لا ديريفي اللي هي شنو اكس دو اس او كاري 0 ا تي لانتيغرال دو ال جي موان اوميغا فوا لانتيغرال دو 0 ا تي اكس دو اس او كاري دي اس. هذه هي اكس دو تي او كاري موان اكس دو 0 au carré inférieur à 2 ال جي موان اوميغا لانتيغرال دو 0 ا تي اكس دو اس au carré دي اس ياك امبليكو هادي غادي نديوها لهاد الطرف اكس دو تي او كاري اكس 0 هو اكس 0 عندي 0 زعما هو غادي نديوها لهاد الطرف هي اكس 0 au carré plus 2 fois ال جي موان اوميغا لانتيغرال دو 0 ا تي اكس دو اس au carré دي اس. كما تلاحظون هنا هاد لا فونكسيون هي هذه توجور غادي نستعملو اولا غادي نطبقو لو ليم دو غالوي.
اللي هي كنتمنى يبان لكم هذا الشيء، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. اذا هذه امبليكو كوا اولا لي ندوغ نقول امبليكو، واخا كنزل بشويه في الكتابه كنعتذر على شويه الخط مخربق، ولكن نتمنى تفهموا. شنو اكس دو تي او كاري انفيريور الفا، هذه هي الفا، هذه هي بيتا، يعني الفا اكس او كاري اكسبونونسيال بيتا. بيتا شنو هي؟ جوج ال جي موان اوميغا ياك فوا تي، تي موان زيرو اللي هي تي. مزيان، كير كو تي ابارتيان ا ار بلس. غادي نحيدو او كاري، هذا راه لو تو او كاري اللي هي جوج. مزيان، امبليكو حنا بغينا اكس دو تي انفيريور نسبقو ليكسبونونسيال ال جي موان اوميغا تي فوا لا نورم دو اكس زيرو كاين كو تي سوبيريور ايكال زيرو، بحال هادي بحال هادي ياك. اللي هي اكس دو تي ياك انفيريور اكسبونونسيال نديرو موان باش نستخرجو بحال ديك لا فورم اللي كاينه في الكور، موان اوميغا موان ال جي دو تي فوا لا نورم دو اكس زيرو كاين كو تي سوبيريور ايكال زيرو. دونك اشنو قال لنا هنا في التمرين؟ اشنو قال لنا هنا في التمرين؟ قال لنا لا مونطري كو سي ال جي est suffisamment petit alors la solution exponentielle stable. امتى غادي نقولوا هذا بلي اكسبونونسيالمون ستابل؟ هنا فيه زيرو دونك اكس دو تي اكسبونونسيالمون اولا اون بوز مثلا واحد الاوميغا بريم ياك. هنا حيت كاينه اوميغا حنا نديرو اوميغا بريم تيغال اوميغا موان ال جي. امتى كنقول هذا اكسبونونسيالمون ستابل اولا زيرو اكسبونونسيالمون ستابل؟ لانه هنا كاين موان زيرو ياك. الا كانت اوميغا بريم ما تدوخوش، هنا غير كاينه اوميغا داكشي علاش ما قالناش اوميغا سوبيريور ستريكتومون زيرو. هنا هذا كله ايكال اوميغا بريم. هذا اكس ايكال ولا اكس ديت اكسبونونسيالمون ستابل الا كانت اوميغا بريم هذا الشيء كامل ستريكتومون بوزيتيف. مزيان، يعني اكس دو تي اي اكسبونونسيالمون stable si c'est quoi اوميغا بريم. وهاد اوميغا بريم شنو كتعطينا؟ هادي قلنا دونك اوميغا بريم سوبيريور ستريكتومون زيرو كتعطينا بلانه اوميغا موان ال جي سوبيريور ستريكتومون زيرو امبليك ال جي امبليك اوميغا بوان فينال ياك. يعني اكسبونونسيالمون ستابل. علاش امتى كتكون هذه اكسبونونسيالمون ستابل؟ حتى هذه باش حتى الا حسبتي لا ليميت مثلا ديال هذه خصك تعطيك هذه زيرو. لا ليميت ديال اكس لا نورم ديال اكس دو تي خصك تعطيك زيرو. هنا فيه موان، هذا الشيء خصو يكون بلوس لانفيني. لا ليميت ديال هذا الشيء خصو يكون بلوس لانفيني. تي طونفيغ بلوس لانفيني افيك موان هي موان لانفيني، وهذا الشيء خصو يكون بوزيتيف باش تعطينا موان لانفيني. الا كانت نيجاتيف راه امبوسيبل تعطيك زيرو، لا ليميت زيرو. دونك لقينا بلا انه ال جي سيفيزامون بوتي، ال جي سيفيزامون بوتي كو اوميغا. هذا الشيء اللي كان الاخوان. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، وكنتمنى تفهموا هذا الفيديو وتستافدوا منه ان شاء الله. بالتوفيق.